شنو الفرق ما بين كازا والدار البيضاء؟ كازا في الفيلاج. ايه تعمل في هاد الديار كازا شنو كيدير ليها؟ الترين. الدار البيضاء؟ الطاكسي. الكار ما كيديش ليها؟ الكار ما كيديش. الطيارة؟ الطيارة الطاكسي لها. شنو هي عاصمة المغرب؟ عاصمة المغرب؟ اه هي البحر. هي البحر؟ عاصمة الرباط؟ الرباط الرباط هو كاين عاصمة ديال الرباط هي في البحر. تاهي في البحر؟ انت هو هذاك؟ هو هذاك. يلا تهلا. يلا هضر هضر هضر. هي واحدة سبعين وديرو كيوريك شحال الساعة. ما حدا تكالي فيها. ها محمد حكى محمد من غميس تحازيت. من هو المغربي؟ من عنا يا مغربي؟ المغربي هو كائن حي محبوب دوليا، مظلوم حاليا، فقير ماديا، فاشل عاطفيا، مخدر ليليا، غاطس في الكريدي نهائيا، والعجيب انه ما زال حيا. بارد هذا الشاي. هستعمل حمام. بابا بارد بارد بارد. جاي فور. وين اللي فور؟ بارد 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 بارد. هاي فور هاي بارد بارد هذا الشاي بارد. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن هي السيد كمبي وكي كان كيضربك. سميك هذا الرجل ديال سميتو علي. علي واش هو مازال معاك دابا؟ المهم المهم دابا بحال الا ما كان كان بحال الا ما كان الدار كيهار بالغرس. شايدو كيمشي حتى كيهز شي حاجه من المريشات تنقلنا حدا الباب. والله الا غير كتقول لي راه سلبنا علي داري روح كيقول لي مزات السيب. ما فهمتش انا سكرت عمزات الزيت كيضربني بشي المقراش ولا بشي الان خدام. علاش كتقولي لي؟ ايه كتقولي لي؟ كنقول لها على السلامة ما كان كيكون فيها شوية الحب. دابا انا ضحكتيني يا الاخت خديجة حيت انت كتفهمي الزوج ديالك ولكن هو ما كيتفهمش. هو ما كيتفهمش كنبغي ندير بحال هذاك اللي كدير خدود المنتصر. ها دونك انت متبعة الافلام. وكمال كنمشي كنقول للحبيب ديالي القلب ديالو كيضرني كنحبك كان والله العظيم الا كنبغيك كيهز واحدة كيهز واحدة البراد وبادوكا ديالو كيسيكو ليا من الفوق كيخوي عليا كان سكت عندي كان جمدها كان سكت كيمشي حتى كيدور تاني كنقول والله الا كنبغيه كنرجع عاود تاني كنبغي ندير ليه شي شيوة. بابا بلا ما مشيو سيدي قاسم سكنو في اكادير عافاك. الحكم سيرتو هذا الحكم هو اللي عزيز عليا في هذه البطوله ديال الهوات. سوء تفاهم عطاني صفره وعاودني بحمره ماشي شي كفره اللي باينه ولا مع ديك اللحظه اللي درت هو باش نهضر ما جا قريب ليا جات فيه في العين نواه هو في شكل خرج عارف حدودي سيري نعل جدك وجد والدي.